يا الله يا شافي الأمراض، يا رحمن يا شافي الأمراض، يا رحيم يا شافي الأمراض، يا مالك يا شافي الأمراض، يا قدوس يا شافي الأمراض، يا سلام يا شافي الأمراض، يا مؤمن يا شافي الأمراض، يا مهيمن يا شافي الأمراض، يا عزيز يا شافي الأمراض، يا جبار يا شافي الأمراض، يا لطيف يا شافي الأمراض، يا حكيم يا شافي الأمراض، يا عليم يا شافي الأمراض، يا سميع يا شافي الأمراض، يا بصير يا شافي الأمراض، يا كريم يا شافي الأمراض، يا وهاب يا شافي الأمراض، يا رزاق يا شافي الأمراض، يا فتاح يا شافي الأمراض، يا نور يا شافي الأمراض. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، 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 يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا الله يا قاضي الحاجات، يا رحمن يا قاضي الحاجات، يا رحيم يا قاضي الحاجات، يا مالك يا قاضي الحاجات، يا قدوس يا قاضي الحاجات، يا سلام يا قاضي الحاجات، يا عزيز يا قاضي الحاجات، يا جبار يا قاضي الحاجات، يا لطيف يا قاضي الحاجات، يا حكيم يا قاضي الحاجات، يا عليم يا قاضي الحاجات، يا كريم يا قاضي الحاجات،
يا وهاب يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام يا قاضي الحاجات. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. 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 أستغفر الله العظيم وأتوب إليه.